السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا. اليوم في هذا الفيديو جبت لكم 4 ديال السيارات مستعملة بأثمنة مناسبة. يلا نبداو على بركة الله. السيارة رقم 1 نيسان كاشكاي موديل 2017، première main، الصباغة ديالها d'origine، ضاربة 92,000 كيلومتر، كاينة في بني ملال. الثمن ديالها 17.5 مليون. طوموبيل عامرة. اللي بغى لها مزيد من المعلومات، النمرة ديال مولاها غيلقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 2 فورد فيستا موديل 2018، essence، الضريبة ديالها 650 درهم. الطوموبيل نقية، ضاربة 105,000 كيلومتر، كاينة في مدينة جديدة. الثمن ديالها 9,060,000 ريال. واللي بغى لها مزيد من المعلومات، النمرة ديال مولاها غيلقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 3 سكودا اوكتافيا موديل 2021، مازوت، 8 ديال الخيل، الضريبة ديالها 1500 درهم، ضاربة 94,000 كيلومتر، كاينة في القصر الصغير. اللي بغى لها مزيد من المعلومات، النمرة ديال مولاها غيلقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 4 رونو ميغان موديل 2008، مازوت، 6 ديال الخيل، الضريبة ديالها 700 درهم، كاينة في مدينة العرايش. الثمن ديالها 6.5 مليون. اللي بغى عليها مزيد من المعلومات، النمرة ديال مولاها غيلقاها في صندوق الوصف.